بيني وبينهم ما في محكى، هن بطريق وانا بطريق بس، اما بقية البنات كلياتهم صحبه معهم. طيب مانسا لساتك مع بلال؟ احكي لنا بدنا نطمن. مانسا لساتك مع بلال؟ احكي لنا بدنا نطمن. ايوه. مانسا لسه بتحبي بلال؟ ايوه. ايه، وبدهم يطمنوا ويعرفوا، فالجواب عندك. طيب انا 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 صراحة بدكم صراحة، الصراحة يعني الصراحة الصراحة أنا وبلال كتير علقنا صراحة بعد البرنامج، okay كتير يعني مش شوي، صار في بيناتنا كتير مشاكل، okay بس يعني نحن ساعة بنكون أصحاب، ساعة بنكون عشاق، ساعة بنكون مدري شو يعني، بس حاليا نحن أصحاب. اخ okay okay. مانسا انت بتوعدينا انه قصة حبك حتكون الأجمل مثل ما قال بلال؟ يعني شو رأيكم يعني؟ ولو يعني ولو يعني ولو أنا إذا بتنفس، ها إذا بتنفس بيكون مميز النفس تبعي، كيف إذا بحب؟ يعني أنا إذا بعلق مشكل مع حدا يعني بيكون المشكل حلو، كيف إذا بحب؟ كيف إذا بحب؟ تخيلوا يعني حتكون مش بس قصة مميزة، حتكون يعني حيصير أحداث ما شفتوها بولا موسم، أحداث ما شفتوها بولا موسم عن جد. عملت block للؤي. ليش عملت block للؤي؟ كرمال صار كتير يعني بيني وبينه قصص بعد البرنامج، يعني بالستوريات كان ما في شيء اول شيء، بعدين صار يعمل ريبوستات كتير وينزل منشنات على ال story تسيء فيني، فصار يحكوني الفانزات انه كيف انت مخليته عندك وكيف مدري شو كيف مدري شو، وبعدين صاروا يقولوا لي انه هو مرتبط، انت كيف مثلا عم تنزلي له منشنات لإله، يعني صار يجيني وجع راس كتير، فشلت ال follow. okay بس بعدين هلا يعني عن جديد عم يغلط باصحابي ومنهم كمان حتى اينور، فانا كتير يعني زعلانه ووضعي يعني مسيء جدا. الامور كتير عم تكبر وانا غير راضيه عن هالامور ابدا، وصراحه صراحه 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 يعني بعد اعطوني يعني مهلة شي جمعتين حتشوفوا ولا حدا بقى عندي بال program غير رفقاتي اللي قرب مني. ايه. كان حبك لبلال حقيقة؟ اكيد حقيقة كان طبعا. ايمتى نشوفك live مع انه حدا من اصحابك من مش لشوفهم والتقي فيهم؟ لا عم شوفهم ولا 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 هن ببلد وانا باخر بلد. اخ. متى رح تبدا العلاقة؟ بالبرنامج؟ ايه بعتقد. علاقتي بالبرنامج بتبدا يا بكره يا بعد بكره. يمكن عم بيقولوا لك انه اذا بتبعد الكاميرا شوي. قولي لهم ما فيني. قولي لهم ما فيني. لا خلص هيك منيح. okay okay لنشوف. اسألوا يعني مانسا كشخصية، مانسا شو بيشوفوا فيها؟ ايه طب okay، انتم صرتوا حاضرين 33 حلقة من اول ما بلش البرنامج اليوم، 33 حلقة. كيف بتشوفوا شخصيتي؟ كيف شفتوني؟ شو اكتشفتوا مني بهال 33 حلقة؟ شو حسناتي؟ شو سيئاتي؟ يعني اكتبوا لي. الشخصية تحفة، كاريزما ولا غلطة، حلوة كتير، من أجمل وحدة. مين أجمل وحدة بنظرك بالبرنامج؟ أنا. قوية وذكية. صريحة وجريئة وذكية. حنونة ومهضومة، أحن صوت في العالم. كثير بحبكم. cute، عاقل كتير عن جد. هو انت ما بتحب المشاكل، بس وقت الجد لازم. I love you guys، I love you، والله بحبكم كثير، أنا حب كبير عن جد. اكتشفت انه عقلك اكبر من عقل.